حنا دابا في عرق ديال الشقاقه، اكبر عرق كاين في المغرب. جينا اليوم باش ندوزو الليله في الصحراء. ما كاين حتى واحد، حنا غيبو ما كاين حتى واحد والله. غندوزو اليوم الليله في الصحراء. شوفوا كي غادا تدوز، نشوفوا المنطقه كي دايره مع الجبال، نمشيو نتسركلوا بهم شويه ونوريكم شنو اللي كاين. الجو لقيناه واعر بزاف وهذاك مزيان، فغادي نمشيو نحاولوا ندوروا شويه في الصحراء ونشوفوا كي دايره الطبيعه. يلا مشينا. اوكي جايز، يلا زيد هيا زيده عندك ها. اليوم كانت الرحله ديالنا في مكان اللي كيتميز باكبر عرق ديال الرمال كاين في المغرب، عرق الشقاقه. العرض ديالو 16 كيلومتر والطول 86، كيمتد من محاميد الغزلان لبحيره إيريقي. هذه المنطقه اللي معروفه بين الرحل كيجيو ليها في وقت الربيع، كتكون فيها الماكله للجمال ديالهم. وفي القديم كانت كتمر منها الطريق التجاريه اللي كانوا كيمشيو فيها القوافل من المحاميد حتى المالي. حاولنا نتجولوا في الصحراء ونديروا كيف ما كيديروا سكان المنطقه، فاكتشفنا ان الامر صعيب بزاف. فغير كتدخل شويه في الصحراء كيوليو الكتبان الرمليه كيتشابهوا وكيصعب عليك تعرف الطريق اللي تاخذ. وهذا الشيء اللي جرى بزاف ديال الناس اللي ماتوا في هذه الصحراء، على ما حكى لنا المرشد اللي كان معنا. اختارينا اكبر ديون طلعنا ليها وتما تمتعنا بمنظر رائع بزاف، ببحر ديال الامواج الرمليه الممتد على مد البصر ديالنا. وسط هاد الرمال كاينين مجموعه من المخيمات اللي كيخليوك تمتع بالهدوء والجمال ديال هاد الصحراء. وحنا هنا ما بغيناش نفوتوا علينا اللحظه الرائعه ديال غروب الشمس في الصحراء، اللي كان هو المنظر باش غادي نختموا النهار ديالنا. من بعد رجعنا للمخيم اللي دوزنا فيه الليل. وحنا هبطنا من الغمله وجينا مع ناس وناكلوا كاملين بتوع الطاجين. السي مصطفى والسي حسين والسي حسين تا هو والسي يوسف راه ولي صوبنا الطاجين. الخدمه كانت صعيبه ياك السي يوسف؟ كانت صعيبه هو طويل. داكشي واعر. المهم سير تاكل خوتي كاع ما غاديش نهضر معاكم، انا نمشي ناكل ديريكت. يلا غنمشيو ناكلو من بعد ما هبطنا من كلشي تصوري. داكشي كان زوين. المهم جلسوا مع الناس ناكلو وهاديك الساعه نهضرو. يلا تشاو تشاو جايز. ولي وهادي الشومبر فين غادي نعسو ان شاء الله في وسط الشقاق. ياك هو القيطون ديالنا في وسط الصحراء، في وسط الشقاقه. كاين هادشي مزيان بيفواك مرتاح، داكشي زوين، داكشي واعر. كندوزو الليله هنا، الجو ناشف، كاينش البرد ديال اللي غتضرب شي نعسه ما غاديش تفيق حتى لا ما غاديش نفيقو غدا ان شاء الله باش نشوفوا اللوفي سوري. ما يمكنش نبقاو ناعسين. غنفيقو بكري. هذه البلاصه نتاع بانك تفيق بكري. اللي جا الصحراء وما شافش اللوفي راه ما شاف والو. فوالا بغيتي نمشيو نعسو. بغيت نقول والو انا فيها الناس. مو منيان وكلا بزاف غادي يمشي ينعس. وي دونك صافي هذا هو اللي كاين. كيفاش غادي تكبر صريحه. اوكي غنمشيو نعسو دابا باش غدا نقدروا نفيقوا. خويا راسك. اوكي جايز نوريكم بلاصه فين نعسو. هذه بلاصتي، هذه ماشي بلاصتي، هذه بلاصه مومن. هاد البلاصه نديرو فيها ماتيريال نورمالمون. عموما غينعس ليه المهم انا غينعس هنايا. يلا جايز تشاو تشاو تنشوفو غدا غنديرو اللوفي سولاي في الطريق ونمشيو لواحد البلاصه اللي جديده اللي هي عرق اليهودي. نمشيو عرق اليهودي وابخي عرق اليهودي غنمشيو تامكروت. وي تامكروت فيها القصبه، فيها المكتبه من المكتبه القدام في المغرب، وفيها البلاصه اللي كيصايبوا فيها الطين وداكشي، وهو فيلاج اللي قديم، والزاويه حتى هي ان شاء الله. يلا تصبحوا على خير وراكم في الامان. صباح الخير عليكم. صباح النور عليكم. حنا فقنا
مزيان وفطرنا وغادي نتحركوا دابا في وسط الصحراء بكاتكات. السي مصطفى راه ديما غير كاتكات باش نشدوا الطريق لواحد القنت هي قريب لهنا ياك شي 5 دقائق باش نشوفوه شي حاجه زوينه تا هو فيه واحد الوازيس وداكشي زوين. ضرب على الشمس بحال كي طالعه دابا وني واحد المنظر موراكم واعر انا نوريكم. سو جايز شو كي داير هذا هو اللوفيت صالحي فاش قاعده شو كي داير شي حاجه طوب بزاف مهوسه لا شي حاجه طوب بزاف. حتى الناس كانوا فريمون واعرين، كان يوسف حسين سي مصطفى الناس اللي استقبلونا كلشي بخير. المشكل اللي كاين هو ما كاينش لومبيونس هنايا نورمالمون تيكون لومبيونس. انا اليوم في هاد البلاصه ما يمكنش انك تكون بوحدك. ما جينا في هذا الوقت هذه ما كاين غير حنا راه هاي بجوجنا اللي كاينين في البيفوا كامل اللي في الصحراء. كاين شحال من خيمه كاين بزاف ما ان شاء الله يكون خير. اوكي جايز دابا نشدو الطريق لديك البلاصه اللي قريبه من هنايا في ديك الكاتكات. راه هي الكاتكات ديال السي مصطفى وموراها ان شاء الله غادي ندوزو لواحد القنت سميتو عرق اليهودي ياك باش نتحرك. وعاد ديك الساعه ان شاء الله نشدو الطريق للوجهه الاخرى ان شاء الله. يلا جايز راكم في الامان. تشاو تيو. الله يعمرها دار حتى هو. الله يرحم والديك نهار كبير هذا ومرحبا بكم. الله يحفظك الله يحفظك بارك الله عليك. الله يرحم والديك بخير ان شاء الله. ونتمنى ان شاء الله ترجعوا ان شاء الله مع الناس اخرين ان شاء الله. في الصباح فقنا قبل طلوع الشمس وتحركنا باش نزوروا منطقة أخرى وسط الصحراء. الجو الصافي والدافئ خلانا نتمتعوا بشروق شمس رائع بزاف. اللي تما مدرسه قال لنا هاد بعد السي مصطفى ياك. مرحبا. هذه مدرسه ديال الرحاله تكونت تقريبا في 2012 ولا 1912 2012 2012 فين تصاوبات. انا نوريها لكم هاي يلا نكملوا الطريق. ليتس جو صابوا هذا الرحاله الناس اللي تيكونوا في الصحراء. هنا في الصحراء وتيجيو الدراري تيقراو فيها مره كانوا كيقراو فيها. دابا ولات تسدات ما لقاوش شي معلم. دابا تسدوا سدات باش المعلمين ما يقدروش يقراو هنايا. لي كونديسيون صعاب شويه. وصلنا للوازيس. واحد الوازيس قريبه من هنا حتى العلق. وازيس العلق هو يقول لكم عليها سي مصطفى شويه. كيجيو الناس الرحاله كيجيو كيشربوا المعيز ديالهم والشيا ديالهم وكيجيو الناس كيزوروا الصالح هو عبد الرحمن العلق. وبلاصه معروفه وبلاصه معروفه عند السياح بزاف. معروفه بالسياح معروفه باللي غالي بزاف. اللي قال لك هنا كتحيد غير حجره كتلقى الماء. الماء قريب بزاف ما كاينش ما تحفرش عليه. جلسه في وسط النخل. انت سيدي غداتاي وشي جلسه مع الناس زوينين بزاف. وانت داز لك النهار واعر. كاين واحد البير ها هو هنا حتى هو فيه الماء. لوك قريب الماء بزاف ما بعيدش. سبحان الله. زكاو الصباح هنايا سكت فيه كلك حيويه ونشاط ونجي مزدوح مشيت. من بعد الجو الزوين اللي كان في واحد العلق شدينا الطريق لعرق اخر ديال الرمال سميتو عرق اليهودي. عرق اليهودي كيتعتبر بوابه الصحراء، فهو اول حاجز ديال الرمال اللي غادي تلاقى به وانت غادي من زاكوره للصحراء. مشينا سي مصطفى. وصلنا
لواحد البلاصه اللي سميتها عرق اليهودي. عرق اليهودي. هو غادي يقولها لكم السي مصطفى. مرحبا الطيب. والله لا كرون بليزير. مرحبا صديقنا العزيز. الله هو وصلنا لهنا، وصلنا لواحد الشقاق. تركل بينا في الصحراء ديال بصح. مرحبا بكم اخويا. الله يعطيك السي مصطفى. سي حسن مول هاد البلايصه. هذا هو مول العرق اليهودي. سي حسن مول العرق اليهودي. كي درتي؟ صحيحه. راجل لاباس. كنت تدوي لنا عليك السي يوسف. هذا هو لان راه عندنا واحد السيد تما راه هو مول العرق اليهودي. العرق اليهودي. ايوا هذا العرق اليهودي. واش اليهودي مات هنا هو؟ ايوا شكون اللي عرف. الى مشى وصلنا العرق اليهودي اللي بعيد على عم العرق. سو هاد البلاصه هادي فيها شويه الصحراء. الناس اللي جاو لزاكوره وبغاو يشوفوا الصحراء فعرق اليهودي هو احسن بلاصه اللي قريبه لمحامي الغزال وزاكوره. مرحبا بكم في لونطري دو ديزير. هي هذه بدايه الصحراء. بدايه الصحراء. مرحبا. قبل المحامي ديالك. قبل المحامي قبل المحامي غير على بن سلمان، الجبل ديال بن سلمان كالدور نيشان. وهذه هي الدخله الاولى. هي هذه الدخله الاولى. دخل الحامد من الجنب. العروقه الاولين اللي يمكن تشوف. هما صغار ما طوالش بحال ديال. لا ماشي بحال غير لونطري. لو بوتي ديزير ديما حتى نقولوا لونطري راه لونطري ديما راه باين. كاينه شي مقبره د اليهودي هنايا؟ هنايا ودي لا كاينه في تحت الجهه ديال المحامديه، جهه تحت ديال القصر القديم وداك الشيء كاينه. في تاكنيت كاينه. ام الرجان. الارجان هنا كاينه قريبه. عند جبل فاش غنمشيو من بعد. كاينه مقبره جماعيه ديال اليهود. مقبره جماعيه. البلاصه اللي كنتيجيو عند النصارى عند السي زوينه. بلاصه مزيانه. نتوما تشوفوا داك الشيء تقليدي وبسيط بزاف لدرجه ان النصارى والكوار كانوا تيحماقوا على هادشي. انا نوريكم. الحياة البسيطة تتحمق النصارى والكوار. يلا جايز تشوفوا شدوا الطريق. باو الله يحفظك السي حسن. الله يخطيك. يلا قلعوا شوف حنا النكست بليس. في طريق العودة مرينا على منطقة تمقروت. فين وصلنا من دابا؟ حنا دابا في تمقروت، البلاصه اللي فيها اكبر زاويه اللي كانت في المغرب واكبر مكتبه اللي كانت هي في المغرب. ولكن المشكل اللي وقع هو فاش جينا لقينا كورونا سد كل شيء، دونك كنضطروا نشونجيو البروغرام ولا نعاودوا نرجعوا مره اخرى لهنا ان شاء الله. تمقروت هي مدينة قديمة بزاف، فيها الزاوية النصيرية اللي معروفة ومكتبة من أكبر المكاتب اللي كاينين في المغرب. وانت كتدور في الأزقة ديالها بالبساطة ديال البناء وطريقة العيش ديال الناس كتخليك تحس واحد الإحساس مغاير. من بعد قربنا من نهاية هذه الحلقة، كملنا طريقنا للوطيل في كنا باش نتحركوا لمنطقة أخرى اللي غادي تشوفوها معنا في الفيديو الجاي في برنامج أرب تريب على قناة أرب سمايلز على اليوتيوب. مصطفى مرحبا بكم خويا. الله تشرفنا بالمعرفه ديالكم ومغادة. نتمنوا نتلاقاو ان شاء الله مره اخرى. الله يحفظك خويا بزاف. مصطفى هو اللي وصلنا. عليو في الروتور
اللي قلنا في اي وقيته مرحبا بكم. مرحبا بكم في اي وقيته. الله يحفظك. السيوس حتى هو، السيوس هو مول الطاجين البارح. الله يحفظك سيدي، تاريخ السلامه. يصلي يكبر بك. الله يعمر حتى هو كان طاجين واعر البارح. الله يحفظك السيوس، شكرا بزاف. الله يخطيك وسمح لنا ان شاء الله شدوا الطريق لبلاصه اخرى ياك مؤمن. صافي دابا نمشيو ندوشو وننزلوا حوايجنا ونمشيو لبلاصه اخرى ان شاء الله. يلا سي يو جايز، راكم في الامان.